السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اتكلمنا سابقا عن نهر النيل من المنبع حتى المصب. هنتكلم النهاردة عن منابع نهر النيل على الخريطة، وإيه هي المخاطر اللي بتهدد نهر النيل. أهلا بيكم. نهر النيل هو الحياة بالنسبة للمصريين ولدول حوض النيل، فهو أطول نهر في العالم. يطلق عليه أب الأنهار الأفريقية. يبلغ طوله 6650 كيلومتر ومساحته 3,350,000 كيلومتر مربع. ويأتي بعده نهر الأمازون، وهو ثاني أطول نهر في العالم بطول 6400 كيلومتر. لكن نهر الأمازون هو أكبر من نهر النيل في الحجم. يمر نهر النيل على 11 دولة أفريقية، هم تنزانيا، الكونغو الديمقراطية، بوروندي، رواندا، أوغندا، كينيا، وأثيوبيا، وإريتريا، وجنوب السودان، وشمال السودان، ثم دولة المصب مصر. نهر النيل له 3 روافد. الرافد الأول والرئيسي هو النيل الأزرق، الرافد الثاني النيل الأبيض، والرافد الثالث نهر عطبرة. النيل الأزرق بيغذي نهر النيل بنسبة تصل إلى 80%. ينبع النيل الأزرق من بحيرة تانا شمال غرب أثيوبيا. هذه المنطقة بتتمتع بأمطار صيفية ثقيلة. هذه الأمطار تتسبب في حدوث الفيضانات التي تصل إلى السودان ومصر في شهر سبتمبر. بعد مغادرة نهر النيل الأزرق الأراضي الأثيوبية، يلتقي بنهري الرهد والدندر داخل الأراضي السودانية، ويستمر في مساره حتى يلتقي بشقيقه النيل الأبيض في حي المقرن بالخرطوم. وبكده بيكون قطع مسافة 1450 كيلومتر من المنبع في أثيوبيا إلى السودان مكان التقائه بالنيل الأبيض. أما الرافد الثاني النيل الأبيض، بيغذي نهر النيل بنسبة بسيطة جدا، وده بسبب إنه بيمر على شلالات كتير. وبالتوازي يعتبر نهر ليفرونز في بوروندي هو بداية نهر النيل الأبيض، حيث يقطع مسافة تصل إلى 690 كيلومتر قبل أن يصب في بحيرة فيكتوريا، وهي ثاني أكبر بحيرة في العالم، وهي على حدود كل من أوغندا وتنزانيا وكينيا. وبعد خروج المياه من بحيرة فيكتوريا تجري مسافة 70 كيلومتر حتى تدخل بحيرة كيوجا، ثم يغادر بحيرة كيوجا وينحدر بعدها حوالي 514 متر إلى الأسفل ليكون شلالات موريشنسون حتى يصل إلى بحيرة ألبرت. ويستمر في مساره حتى يصل إلى جنوب السودان. في هذه الرحلة بيمر على شلالات فولا، ثم نهر إسوا، ثم منطقة السدود، وبعدها بيلتقي بنهر الصباط. وبعد خروجه من جنوب السودان يدخل شمال السودان ويمر بالعاصمة السودانية الخرطوم حتى يلتقي بشقيقه النيل الأزرق في حي المقرن بالخرطوم. أما الرافد الثالث فهو نهر عطبرة، هو المغذي الثالث لنهر النيل. طوله
800 كيلومتر تقريبا. يبدأ هذا النهر من إريتريا ويعرف باسم نهر ستيت، ويمتد على الحدود بين إريتريا وأثيوبيا، ثم يمر داخل أثيوبيا ويعرف هناك باسم نهر عطبرة، ويستمر في مساره حتى يصل إلى نهر النيل على مسافة 300 كيلومتر بعد مدينة الخرطوم. وده ردا على الناس اللي بتقول إن إريتريا ليست من دول حوض النيل. إزاي مش من دول حوض النيل ونهر عطبرة بيمر على الحدود بين إريتريا وأثيوبيا، ولكن بيمر باسم نهر ستيت؟ بعد التقاء الشقيقان النيل الأزرق والنيل الأبيض يطلق عليهم نهر النيل، وبعد ذلك يغادر نهر النيل الحدود السودانية المصرية ويستمر في مساره داخل مصر حتى يصل إلى بحيرة ناصر الصناعية، وهي بحيرة خلف السد العالي بمحافظة أسوان. وعند دخول نهر النيل أسيوط يتفرع منه فرع يصل إلى الفيوم حامل اسم بحيرة يوسف. أما الفرع الرئيسي فيستمر في مساره حتى يصل إلى القاهرة، وهناك يتفرع إلى فرعان، فرع دمياط وفرع رشيد، ويصب الفرعان في النهاية في البحر الأبيض المتوسط. النيل وهبه الله لنا نظيف خالي من أي تلوث، لكن الإنسان والتكنولوجيا كانت سببا على مر العصور في تدهور وتلوث مياه نهر النيل، زي حدوث تسرب للمياه الزراعية من الأراضي المزروعة على ضفاف نهر النيل، لأنها بتعود إلى نهر النيل وهي محملة بالمواد الكيميائية والمبيدات. تسريب النفط والمواد البترولية إلى مياه نهر النيل، وده بسبب الناقلات والعبارات اللي في بعض الأحيان بيتم تسريب المواد البترولية منها أثناء نقل المواد البترولية. تصريف مياه الصرف الصحي إلى نهر النيل، إلقاء النفايات من القمامة والمخلفات وغيرها في نهر النيل، وده للأسف أحيانا بيتم من المباني والمصانع والفنادق المطلة على نهر النيل. إلقاء جثث الحيوانات في نهر النيل بغرض التخلص منها نهائيا. صيد الأسماك بالمواد الكيميائية، في بعض الأحيان يقوم بعض الصيادين باستخدام المبيدات والمواد الكيميائية من أجل صيد الأسماك. جميع هذه الملوثات تدمر خلايا الجسم، فالمياه اللي بنشربها ونستخدمها في حياتنا اليومية بتكون محملة بالفطريات والبكتيريا، وبالفعل كتر العديد من الأمراض في هذه الأيام زي الفشل الكلوي وأمراض الكبد والكوليرا والبلهارسيا والتيفود ومرض السرطان اللي انتشر بشكل كبير. وعشان نحافظ على مياه نهر النيل يجب أن يتم وضع القوانين والعقوبات الرادعة تصل للإعدام على من يقوم بتلويث مياه نهر النيل. يجب على الدولة منع إنشاء أي مصانع بالقرب من ضفاف نهر النيل، كما يجب نزول حملات تفتيشية على المباني والمحلات والكافيهات والمصانع الموجودة على ضفاف نهر النيل للتأكد من عدم إلقاء المخلفات ومياه الصرف الصحي في النيل. وإذا ثبت أي خرق للقانون فيجب أن تكون العقوبات رادعة. على وسائل الإعلام عمل حملات توعية للمواطنين بضرورة الحفاظ على نهر النيل وتعريفهم بمخاطر تلويث نهر النيل.